ميراندا. هذا غاز ماكش اللي ما يعرفوش. La plupart تاع les Algériens كاع يستهلكوا ميراندا. ميراندا على العام وحنا نستهلكوا في هذا الغاز وما نعرفش عارفين كاع شيء المكونات تاعو ولا ما يصنعوه ولا سبحان الله وحنا تبعوا برك. إيه. ميراندا. انت. ولا ميراندا هذه بالعربيه، ما منها مكتوبة بالفرنسي ميراندا. هذه الشركة تاعها، خلينا منها، ما نهضروش على الشركة تاعها. نشوفوا المقصود تاع ميراندا. هذه ميراندا، هذه ميراندا. شوف مير بالعربيه، هذه مير. كي نعرفوا هكا الحرف الزوج ندا، ندا، مير ندا. وبالفرنسي، بالفرنسي ميري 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 ندا. هذا الحرف اللي زادوه problème راه هنايا. هذا المقصود تاعو واعر. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هذه ميراندا و surtout تفاحه، pomme، surtout تفاح. ما فيها والو، غادي جربوا على روحكم.